Experts say the United States is a human rights saboteur in the Middle East despite having long touted itself as a global human rights defender. في تجارب العراق وأفغانستان وغيرها محاولة تغيير الأنظمة بالقوى المسلحة، الاعتقاد في إمكانية تفكيك البنية المؤسساتية والقيمية الموجودة لدى بعض الشعوب وإعادة بنائها من جديد على أسس جديدة وفق النموذج الديمقراطي الغربي ثبت طبعا فشله، وهذا ليس تحليلنا ولا كلامنا. بينما يعني ما شاهدناه عبر العقود السابقة من تجارب مختلفة للتدخل الأمريكي في المنطقة سواء في الشرق الأوسط أو حتى على بالمناسبة في دول آسيا، في منطقة آسيا أيضا كانت تدخلات في غير صالح الشعوب. يتم ممارسة العقوبات الاقتصادية من أجل الضغط على بعض الدول من قبل الولايات المتحدة وبعض الدول الرأسمالية، ومن أجل تغيير سياساتها أو من أجل المساهمة في قلب نظام الحكم في هذه الدول. الحصيلة الأساسية من قضية العقوبات الاقتصادية نرى بأن الشعوب هي التي تنضر، يعني تصابها الضرر من قضية فرض العقوبات الاقتصادية. الولايات المتحدة الأمريكية في حركاتها العسكرية وفي قواعدها العسكرية وفي تدخلاتها العسكرية لا تأخذ معايير حقوق الإنسان والاتفاقيات الدولية وتلك التي تتعلق بمعاملة الأسرى وغيرها بنظر الاعتبار. تمارس نوع من الغطرسة ونوع من الهيمنة وتمارس هذه الأفعال حسب كل المعايير فإنها مخالفة لقضايا